السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم كما العادة أيوب الرادي. دونك aujourd'hui إن شاء الله غادي نشرح لكم الدرس الأولاني، الدرس الأول ديال اس في تي اللي ضمن البروغرام ديال الأولى إعدادي انترناسيونال. داكوغ. دونك كيف ما كتعرفوا بأن الدورة الأولى يقراو فيها لا بيولوجي والدورة الثانية لا جيولوجي. سافو دير أن الدورة الأولى يقراو فيها لا سيونس دو لا في، الدورة الثانية يقراو فيها لا سيونس دو لا تير. شنو هي la science de la vie ou شنو هي la biologie? C'est tout simplement la biologie ou la science de la vie. C'est une science هي علم أو علوم اللي كندرسوا من خلالها الكائنات الحية. متفقين؟ كندرسوا من خلالها الكائنات الحية وحتى الوسط فين كتعيش وفين كيوقع التطور لهاد الكائنات الحية. هذه هي لا بيولوجي. متفقين؟ أما لا جيولوجي هي علوم ولا لا سيونس دو لا تير، هي علوم اللي كندرسوا من خلالها لي فينومين سيزميك، مثلا الظواهر الزلزاليه والظواهر البركانيه والنظام الشمسي الى اخره. مي حنا في الدوره الاولى نقراو لا بيولوجي. لا بيولوجي سي لا سيونس، سي العلوم. لا سيونس شنو قلنا؟ اس في تي. دونك حنا غادي نقراو دابا غير اس في، سي لا سيونس دو لا في. La science de la vie, par définition, كتعرف يمكن لينا نقولوا لها لا بيولوجي شنو هي؟ et la science qui étudie quoi? L'être vivant ou bien les êtres vivants, et l'environnement. L'environnement, l'environnement où il évolue هاد الكائنات الحية، où les êtres vivants, évoluent. D'accord. Donc علوم الحياة هي العلوم اللي كندرسوا فيها الكائنات الحية، متفقين؟ وحتى الوسط لونفيرونمون ولا البيئة فين تيوقع لهم ليفوليسيون ديالهم، يعني فين كيتطوروا فين كيتعايشوا. داكوغ. هذه هي لا سيونس. دونك خليونا في الدرس الأول إن شاء الله. الدرس الأول شابيتر 1. المرة نكتبها كاملة، المرة الجاية نبقى نكتب غير سي اش. دونك شابيتر الأول. شابيتر الأولى سي l'observation d'un milieu naturel. يعني ملاحظة وسط طبيعي. ولكن هاد الشابيتر هادي قسمناها، كتقسم ثلاثة ديال لي سيونس، ثلاثة الحصات. انا اليوم غنديرهم كاملين. دونك هاد لي سيونس نعاود ندير سيونس 1 سيونس 2 سيونس 3، سميتهم اكتيفيتي 1 اكتيفيتي 2 اكتيفيتي 3. دونك ندير لاكتيفيتي الاولى. لاكتيفيتي الاولى les constituants d'un milieu naturel. دونك المكونات ديال الوسط الطبيعي. يلا شوفوا معايا. دونك هاد لاكتيفيتي الاولى شوفوا معايا كيف ما كتشوفوا معايا في الايماج، يعني كتبين لي شنو؟ كتبين لي واحد الوسط الطبيعي. متفقين؟ هاد الوسط الطبيعي اللي كتشوفوا فيه هو واد ديال تيفلت. داكوغ. هاد الواد ديال تيفلت او هاد الوسط الطبيعي كيف ما كتشوفوا قدامكم انه كيتكون ليا من ناس، كيتكون من حيوانات، داكوغ، من نباتات، من تربه، من صخور، من ماء ديال الواد، من هواء الى اخره. دونك هاد لو ميليو en français هاد لو ميليو هذا est constitué de quoi؟ كيف ما كتشوفوا معايا. دونك est constitué des animaux, des végétaux, des roches, d'air, d'eau, etc. D'accord. Voilà. من بعد دابا ما شفنا هاد ليماج هادي on a constaté quoi? On a constaté c'est que on a constaté la définition d'un milieu naturel. Donc حنا عطينا واحد ليكزامبل ومن هاد ليكزامبل نجبدو تعريف ديال الميليو ناتوريل. دونك ا فوتر افي شنو هو الميليو ناتوريل؟ كنقولوا بان لو ميليو ناتوريل c'est un milieu ou bien l'environnement, d'accord, composé de deux constituants ou bien constitué de deux composants. D'accord. في جوج ديال المكونات كيتكون ليا من المكونات
داكوغ من مكونات حيه ومكونات غير حيه. المكونات الحيه هي لي بلانت سا فو دير لي فيجيتو النباتات و لي زانيمو متفقين والحيوانات. اما لي كونستيتيون او بيان لي كومبوزون نون فيفون هما شنو؟ هما الصخور والتربه والهواء. داكوغ دونك نكتبوا هادشي يعني نديرو هنا بوان. après l'observation de cette image, on a constaté que le milieu naturel est un milieu composé ou constitué de deux composants. Je n'ai les deux composants, deux points. On a les composants vivants. D'accord? Et on a des composants non vivants. D'accord? On a des composants vivants, des composants non vivants. Les composants vivants, les animaux, l'homme, par exemple. Non? Avec H, on a l'insan. L'homme, les végétaux. Quoi d'autre? Et animaux. D'accord. Les composants non vivants, l'eau, le mer, les roches, الصخور, et l'air. D'accord, الهواء. متفقين. فوالا دونك هادشي اللي اكتشفنا. مي لا كيسيون اللي يمكن لينا نطرحو علاش حطينا هاد لوم والفيجيتو انيمو حطيناهم دي كومبوزون فيفون. راه ملي كنقولوا دي كومبوزون فيفون بحال كنقولوا شنو؟ بحال كنقولوا لي زيتر فيفون. فوالا دونك شوفوا معايا في هاد لي زيماج هادو. دونك هادي ليماج الاولى كتشوفوا معايا بان لاغينيي شنو دارت لينا واحد البياج او دارت واحد الفخ باش تشد البخوا ديالها باش تاخذ الفريسه ديالها وتاكلها. دونك هنا دارت لينا واحد عندها واحد لو رول هو انها بغات تاكل. داكور دونك نشوفوا ليماج الثانيه. شوفوا معايا هاد ليسكارغو عندها واحد الجوج ديال لي زوريفيس ودينات خارجين الفوق متفقين واحد الفتيحات. علاش دايراهم هاد الجوج ديال الفتيحات او هاد لي دو زوريفيس؟ دايرهم باش دير لا ريسبيراسيون ديالها باش تنفس. دونك قبيله قلنا باش لاغينيه باش تغدى هادي باش تنفس. وشوفوا معايا هنا هاد البقره هي والده. دونك شنو دارت ليا؟ واحد لو رول ديال لا ريبرودكسيون، واحد الوظيفه دارتها لا ريبرودكسيون يعني التوالد. وشوفوا معايا هاد ليماج الثالثه عندنا هاد الفيجيتو هذا او هاد النبته طلقات ليا لي غاسين ديالها لتحت في التربه باش انها دير عمليه الامتصاص لابسوربسيون ديال لو وديال لي سيل مينيرو باش هي تغذى. متفقين؟ فوالا دونك هنا on a constaté que les êtres vivants ils sont caractérisés par trois fonctions principales: l'alimentation يعني التغذيه، la respiration يعني التنفس، et la reproduction يعني التوالد. هادشي اللي غادي نكتبوه دابا حنايا. دونك كتعريف ديال ليتر فيفون ولا نكتبو مثلا هكا les êtres vivants sont caractérisés par trois fonctions principales.
شنو هما دي فونكسيون برينسيبال؟ انا نكتبهم لكم. سي l'alimentation التغذية et la respiration et enfin la reproduction. D'accord. Voilà. Donc كنتمنى تكونوا انكم فهمتوا لاكتيفيتي الاولى او الحصه الاولى، راه بغير ما فيهاش شي حاجه اللي صعيبه بزاف. دونك الا قالوا لي عطيني التعريف ديال ليتر فيفون، نقول لهم ليتر فيفون سي ان être capable de se nourrir, de respirer, de se reproduire, d'accord, et de grandir. D'accord. دونك هنا غادي ندوزو دابا لاكتيفيتي الثانيه ولا الحصه الثانيه، غادي نشوفوها معايا ان شاء الله في الفيديو الثاني ان شاء الله، اللي غتكون فيه الجزء الثاني او الحصه الثانيه والثالثه.